وحشني قوي يا عم. ولا اقول لك يا بابا، انا عمري ما قلت لك الكلمه دي. انا اصلا عمري ما قلتها لاي حد في الدنيا. عارف ان بابا مشي وسابنا من وانا صغيرة؟ مفيش اي ذكرى بتجمعني بيه، مفيش غير صورة واحدة بس، انا وماما وهو، وكان مكشر قوي، مكانش طايق نفسه، زي ما يكون زعلان ان هو متصور معانا. عشان كده مشي وسابنا. انت كمان مشيت وسبتني، مشيت وسبتني وانا في اشد الحاجة دلوقتي. بس انا عارفة ان هو غصب عنك، اكيد غصب عنك. لكن هو بقى مشي بمزاجه، مشي وسابني بمزاجه. That's fine.